السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. اليوم غادي نديرو واحد العجينة هائلة كنحتاجو فيها مليحة، يا بسم الله على بركة الله. نملحو ونديرو واحد القدر ديال الطحين الفينو مع طحين عادي اللي كتفضلو واللي كيصدق لكم في المخمار، في بوشيار، في المخمر، في الرغايف، في اي طحين كتفضلوا نتوما. المهم هاد العجينه كنخلطوها بحال اللي كتشوفوا، وكنعاودو نزيدو عليها الميها بشويه بشويه. الماء كيف داير؟ الماء عادي، ما سخون ما بارد، الماء عادي. المهم هاد العجينه كتبغي الخاطر، يعني الا كنت مقلقه او لا غضبانه ولا كتبكي بلا ما تعجن، بلا ما تعجني. هاد العجينه كتبغي الراحه، كتبغي السعاده، كتبغي التصغير، كتبغي الصلاه والسلام على رسول الله باش يصدق لنا داكشي. يا سلام، الهم اللي عندك رديه من مور ظهرك، خليه بعدي منه، واجي تعجني هاد العجينه وغادي ترتاحي. المهم هاد العجينه كتبغي الراحه، ما نقولش غادي نجمعها بالزربه ونلمها وندلكها ومن بعد ندلكها ونلمها ونخليها ومن بعد نرجع ليها. لا، والدقه الاولى كتبغي تدلك ولا عليك، كتبغي الخبيط وكتبغي تدلك مزيان، كتبغي الدلك، كتبغي الخاطر مزيان. علاش؟ بحال كنزيدو هاد القطرات ديال الماء، هاد القطرات ديال الماء، وحنا كندخلو دوك الميها، وكنعلكو كتولي طرطق لنا العجينه. ومن بعد عاد تنديرو عليها واحد شويه ديال زويته بحال اللي كتشوفوا، وكنديروا عليها فيلم اليمونتير، واحد البلاستيك غذائي، وكنخليوها ترتاح على خاطرها. Salut mes amis, vous allez bien? Ben j'espère bien. Aujourd'hui tout simplement je suis en train de, de, de préparer, de réaliser, de confectionner des feuilles de briques extraordinaires. On a besoin d'une quantité égale entre farine fluide fino, extra fine, une farine ordinaire. Je mélange les deux farines avec une quantité de sel. Il ne faut pas augmenter la dose de sel, il faut doser bien. Après, je rajoute au fur et à mesure de l'eau tout à fait normale. Regardez-moi cette pâte, comment elle est magnifique. Je mélange, je pétris ma pâte comme il faut. Je la laisse reposer, puis je reviens façonner mes boules comme vous voyez. Ces boules, ils doivent être posées une à côté de l'autre en respectant la distance, bien sûr, hein, parce que ça va élargir un petit peu tout simplement. La pâte, il doit pas être trop molle, il doit être un petit peu, c'est-à-dire en forme. العجينه كيخصها تكون قابضه راسها، وملي كنحطوا هاد الكويورات كنحطوهم شويه متباعدين. ايوا كنديروا زويته، كنساعدوا بزويته، وكنديروا مقيله تسخن، وكنديروا الورقه الاولى وكنديروا عليها الورقات الاخرين، كنبقاو نورقوا ونحطوا نورقوا ونقلبوا ونشقلبوا. يعني كيخص تكون عندك واحد الراحه وواحد القناعه، يعني باش تحصلي على واحد النتيجه يعني تكون مرضيه لا باس بها. حسن جدا. على كل حال كنحتاجو نورقوا الجنيبات، وإلا مشيتو زربتو وخليتو الجنيبات شويه قاصحين يعني غليظين، حاولوا طيبوهم. المهم ما خصكمش الزربه، خصكم الخفه والنشاط مع شي تقنيات عاديين. ما خصكمش واحد لا ميتريز، يعني تكون غير خاطر وصافي. cette pâte il demande pas la maîtrise ou des techniques, ou il y a des techniques oui, mais il faut le savoir faire et il faut aimer de faire. il faut essayer tout simplement, pourquoi pas. وحنا كنديروا ورقه على ورقه، وحنا كنجبدوا دوك القنيتات، وحنا كنجبدوا كانوا شويه سخانين، كنحاولوا نجبدوا بالزربه وهكذا. نحطوا حدانا شويه الماء بارد باش نديروا فيه صبيعاتنا، باش ما نشويوش الصبيعات. على كل حال كان هذه كتجي واحد المتعه، تكدير ما حد كديري وحده فوق وحده بحال كطيب بالبخار، وملي كنفرقوها كنلقاهم طايبين شفافين بحال اللي كتشوفوا. انا كيعجبوني شويه يكونوا فيهم، هما خصهم يكونوا بيضين، ما كيعجبونيش بيضين بحال دوك لي بات، كيعجبوني تكون فيهم ديك اللوين ذهبي. جادور كون سي فeuilles de briques prennent une couleur dorée. Attention, ou pour noter, vous pouvez rajouter dans l'eau c'est-à-dire de safran,
pour que ça donne une couleur un petit peu dorée, pourquoi pas. Moi, c'est-à-dire, j'utilise pas cette technique, c'est-à-dire cette astuce. Euh, je prends juste un fino et une farine qui a la couleur, tout simplement, un petit peu jaunâtre, comme vous voyez. بصراحة اللي بغى يزيد في ديك المية واحد شوية د الزعفران وهادي وتيجيو شوية مذهبين، علاش لا. اما الا كان عندك الفينو تيكون فيه واحد الكلويين، كنكتفي بهذا اللون ديال ديك الفينو اللي تيكون صفر عادي، وهكذا. وكيعجبوني يكونوا شوية طايبين باش يكون فيهم واحد المعنى، واحد القرمشه، واحد والطياب، وفيهم كل شيء. المهم عندهم واحد السر. المهم انا كنطيب وكنجمعهم في الكسكاس. الا بغيناهم للتريد كنجمعوهم ونلموهم ونديرو وحيده حدا وحيده بحال شي وريضات، ولا كنديرو في شي بلا وكنديرو وحيده حدا وحيده وكنغطيوها بواحد لو طورشون. وعند الاستعمال يعني ملي كنبغيو نصاوبو ديال داك التريد ولا داك المرق وداك الشيء، كنديروهم في الكسكاس باش يعاودوا ان شاء الله يطلع فيهم البخار. اللي بغى يقطعهم يقطعهم، اللي بغى يخليهم هكذا يخليهم. انا ديال التريد ما تيتقطعوش. tout simplement je suis en train d'expliquer quand les feuilles sont prêtes, il faut les réserver dans un coin, bien sûr, dans un couscoussier par exemple, où il faut les poser, il faut les disposer sur un plateau, et bien sûr il faut le couvrir et laisser jusqu'au moment d'utilisation ou de la recette ou l'étape suivante. À bientôt, au revoir, السلام عليكم وإلى اللقاء يا أصدقاء.